السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب، اليوم رح نحكي على حوامل الكيبلات الكهربائية. الكيبل تري تستعمل لنقل الكابلات الكهربائية وكابلات النت أو كابلات التي في والاتصالات. هي مصنوعة من الصاج المجلفن بسمك يتناسب مع الأحمال الميكانيكية للأوزان المحملة عليه، ويتم تحديد مقاساته طبقا لأقطار الكابلات المستخدمة. الكيبل تري فيه له أشكال عديدة، مثل الليدر شكله مثل السلم. النوع الثاني المثقب بفتحات متماثلة، الواير مش. وفي السوليد كمان اللي بيجي ما له أي فتحات، مسكر بشكل كامل. لتثبيت الكيبل تري نستخدم بعض الماتيريال أو المواد مثل الثريد رود، اليونيفكس. اليونيفكس هي القطعة اللي بتتثبت بالخرسانة، أو الفيكس بولت، هاي القطعة بتتثبت بالطابوق أو البلوك. وعندنا السي تشانل. السي تشانل هو حامل الكيبل تري، يعني بيتموضع عليه الكيبل تري. في عندنا ملاحظة مهمة كتير، يجب تأريض الكيبل تري بشكل كامل. بالنسبة للفيتنج اللي بتوصل مع الكيبل تري، مثل الالبو، الجروس، الراديوسر، فهي بتيجي جاهزة، ممكن نشتريها او ممكن نحن نعملها فابريكيشن، نصنعها تصنيع ونركبها.